هلو يا حلوين، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل كشري اصفر، اكلة بسيطة وعلى قد الايد كلنا بنحبها وريحته تملى البيت وتفتح النفس، مع بصل وسلطة ومكونات كلها من البيت. تعالوا نشوف مع بعض ازاي نعمله بطريقة السهلة وطعمه اللي يطلع يجنن. اول حاجة هنقطع بصل جوليان وهنحط عليه دقيق ونقليه في الزيت. يا كمان لو سلقنا جنبه بيض وندحرجه في السمنة او الزبدة. في حلة وهننزل بمعلقة سمنة، بصلة كبيرة متقطعة جوليان او صغير اللي انتوا حابينه، عايزة البصل ياخد لون ويدبل. اول ما يبقى معانا البصل بالشكل ده هننزل بكوباية رز، كوباية عدس اصفر، هننزل بمعلقة صغيرة ماجي فوري، نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ومعلقة كبيرة من الملح، ونص معلقة صغيرة كمون. وبعد كده هننزل بالمية كأننا بنعمل رز بالظبط. هنعلي النار عليه، واول ما تبدأ المية تتشرب هنوطي عليه. ويا سلام بقى على الكشري الاصفر، شكله وريحته يجوع وطعمه يجنن. جربوه بطريقتي وقولولي رأيكم، مستنيكم في الكومنتات تقولولي عملتوه ولا لا. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة عشان اللي جاي احلى واحلى بإذن الله. باي باي يا حلوين.